هاتي كوباية من العسل وكمان هاتي معاهم بيضاية، وتعالي اقولك هنعمل بيهم ايه. هنحط البيضة على كوباية العسل وهنعمل مع بعض حاجة حلوة قوي وسهلة جدا ومش هتاخد معانا وقت خالص. طبعا كده انتوا عرفتوا احنا هنعمل ايه. هنعمل بسكوت حلو جدا جدا جدا، مش هياخد معانا وقت ومش هيكلفنا كتير، وفي نفس الوقت هتشربيه جنب كوباية شاي بحليب، هيعجبك جدا. في البداية كده بقى أسلم عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما دايما تكونوا بألف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عليه أفضل الصلاة والسلام. كل سنة وانتوا طيبين. خلاص شهر رمضان خلص بسرعة، خلاص فاضل أيام بسيطة ويبتدي بقى ايه، داخلين خلاص على ايام العيد، وكلنا كده وكل الناس بتعمل بقى الكحك والبسكوت والغريبة والحاجات الحلوة بتاعتنا دي. وصفة النهاردة سهلة جدا، بكوباية عسل وبيضاية. هنجيب كوباية من العسل وبيضة واحدة، وهننزل بالبيضة على كوباية العسل. عايزة اقولكوا الطريقة سهلة جدا وطعمها تحفة تحفة تحفة. مش شرط تعمليها من ضمن وصفات العيد ده، انتي لو في وقت مثلا عايزة تاكلي حاجة جنب كوباية شاي او تفطري بيها، هتعتمدي الوصفة دي معاكي على طول. جربوا في البداية في كمية صغيرة، يعني في كوباية عسل وبضاية، وبعد كده ممكن تضاعفي الكمية لو انتوا خايفين ما تظبطش معاكوا او كده، بس جربوها وعلى ضمانتي. نرجع بقى لوصفتنا. بعد ما نزلت بكوباية العسل وحطيت عليهم بضاية، حطيت عليها نص كوباية من السمنة. ممكن نستبدل السمنة بزبدة. طب ما عنديش سمنة ولا عندي زبدة، بس عندي كل الحاجات دي، ما تصعبهاش على نفسك. تنفع تحطش عليها زيت، ممكن نص كوباية زيت. يبقى يا سمنة يا زيت يا زبدة عادي جدا، بس افضل حاجة الزبدة او السمنة. تمام. هنقلب كويس جدا، ويفضل ان السمنة ما تسيحهاش، يعني انا مش عايزة السمنة تكون سخنة ولا دافية، انا عايزاها بدرجة حرارة الغرفة. بعد كده هنزل بفانيليا. ممكن تحطي فانيليا سايلة، وممكن تحطي باكو واحد. انا حطيت 2 باكو. وبعد كده هنزل بالدقيق. طب الدقيق حوالي قد ايه؟ من 3 كوبايات ل4 كوبايات دقيق، وهننزل بيهم حبة حبة. تمام. حطيت يعتبر حبة من الدقيق، وحطيت باكو بيكنج باودر. وبرضو البيكنج باودر ممكن نستغنى عنه عادي خالص، يعني الوصفة دي ينفع ببيكنج باودر او من غيره. وهنقلب كويس جدا. وطبعا الدقيق بننزل زي ما اتفقنا حبة حبة، لان كل نوع عسل بيختلف عن التاني. ممكن تجيبي العسل يكون تقيل شوية فما تحتاجيش دقيق ياما، وممكن تجيبي العسل يكون خفيف فيحتاج دقيق ياما، وبرضو نوعية الدقيق بتختلف. المهم انا هنا بنزل حبة حبة بالدقيق وبقلب، مش بنزل بالدقيق مرة واحدة علشان ما لاقيش ان العجينة يعني مسكت مني. انا عايزاها قوام معين هنشوفه مع بعض واحنا بنتفرج مع بعض كده على الفيديو. وانتي بتتفرجي عليا بقى ما تنسينيش في اللايك الحلو بتاعك والكومنت الحلو، ولو اول مرة تتفرجي على فيديوهاتي ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس على كلمة كل علشان يوصلك كل فيديو انا بنزله. خلاص كده بقى انا سبت الاسباتيولا وابتديت طبعا عجين، يعني لازم تستخدمي ايديكي عشان تشوفي قوام العجينة بقى ايه، عايزة دقيق او لا. هنا كنت حسيت ان هي محتاجة دقيق فنزلت بقى بحبة كمان، وهقلب برضو هلاقي برضو ان هي محتاجة معايا لسه دقيق. اخدت معايا بالظبط 4 كوبايات من الدقيق. تمام. هنلم العجينة كده. احنا مش بنعجن قوي، احنا بس بنلمها ان هي الدقيق اللي فيها يختفي. كل وصفات البسكوت وما بيبقاش فيها عجن يعني. تمام. وادي كده هنا برضو كنت احتاجت حبة دقيق كمان، وهنلم العجينة مع بعض. نصلي بقى على الرسول عليه الصلاة والسلام، عليه افضل الصلاة والسلام. كل سنة وانتم طيبين. خلاص رمضان بيخلص، الايام بتاعته جريت بسرعة بسرعة غير كل سنة. نتمنى والله ان كل الايام تبقى رمضان كده. وخلاص بقى العيد على الابواب، وكله بيعمل الكحك والبسكوت واللي بتنظف بيتها وكده، بس مش عايزين ننسى ان الايام دي فيها ليلة القدر، فاهتموا جدا بالايام دي.
شايفين بقى قوام العجينة عامل ازاي؟ هنلاقي ان هي بتلزق شوية بس عادي جدا. احنا هندخلها التلاجة حوالي نص ساعة، وكده هي طلعت من التلاجة هتلاقوها بقى ايه مسكت، والتلزيقة اللي كانت فيها راحت منها خالص زي ما انتوا شايفين الاول كانت بتلزق ودلوقتي بقت ماسكة في نفسها كده. هنجيب بقى الصواني بتاعتنا اللي احنا هنعمل فيها البسكوت بتاعنا، ونبتدي بايدينا كده، طبعا غاسلين ايدينا وايدينا نضيفة، ونعملها كور صغيرة، وهقولكوا تشكلوها ازاي لو ما عندكوش اللي هي قوالب التشكيل بتاعة الكحك والبسكوت. هنكورها كده زي ما احنا شايفين. عايزه اقولكوا ما اخدتش وقت خالص خالص، وانتوا هتجربوا وتحكموا بنفسكم، وعايزه اللي يجرب يكتبلي في الكومنتات كده. الكمية دي هتاخد الصينيتين اللي قدامنا، وهيفضل حتة صغيرة بعد كده، يعني انا ايه هوسع لها في الصينية وهكمل يعني الباقي. شايفين العجينة بقت ماسكة نفسها ازاي؟ كور كده، ممكن تصغري الكور، ممكن تكبريها اكبر من كده زي ما تحبي. عايزة تعمليها اشكال باشكال الكحك والبسكوت برضو براحتك. زي ما احنا شايفين كده مع بعض. لو وصلتي معايا بقى في الفيديو لحد هنا، انزلي اكتبيلي في الكومنتات حطولي اللايك بتاعي، ما تنسوش عشان القناة تكبر بيكم. عايزه اقول لكم ان انا فطرت، يعني فطرت طبعا احنا في رمضان فصايمين يعني. فطرت، وبعد ما فطرت وصليت ابتديت عملت العجينة وسبتها في التلاجة وانا بصلي التراويح. ولما خلصت تراويح ابتديت ان انا اشكلها، ما اخدتش معايا وقت خالص وما اخدتش وقت في الفرن. بصوا بقى بعد ما خلصت الكمية، بصوا بظهر الشوكة وببتدي بعمل الشكل اللي انا عايزاه، مش محتاجة بصامة ولا اي حاجة. عشان كده انا عملتها كور وما بططتهاش. وممكن تعملي الشوكة عكس عكاز، بحيث تعملي ايه شكلين، يعني بدل ما هو شكل واحد يبقوا شكلين، بس انا يعني فضلت انه يبقى شكل واحد اهو. بصوا كده لما عكست الشوكة عطت كأنها كاروهات. هعمل بقى كل الكمية بنفس الشكل، وهكون مسخنة الفرن على درجة حرارة 180 درجة، وهحط الصواني دي في الرف الوسطاني. بتقعد قد ايه؟ بتقعد من حوالي ربع ساعة ل20 دقيقة، وده بيرجع على حسب الفرن بتاعك. وليها والطريقة دي ليها تسويتين. لو انت عايزاها بسكوت مقرمش يعني بيقرمش في بقك، او شبه الكوكيز كده بيبقى طري شوية من النص زي ما تحبي. لو انت حباها مقرمشة في بقك وبتتكسر كده زي البسكوت ناشفة شوية، هتسيبيها 5 دقايق على السوا زيادة. ولو انتي حباها طرية من النص، يبقى 20 دقيقة بالظبط، من ربع ساعة ل20 دقيقة بالظبط على حسب الفرن بتاعك. هنا عملت انا صاج اللي انا كسرتها قدامكم دي طرية من جوه شوية، يعني خليت صاج كده وصاج كده عشان اوريهولكم. شايفين من جوه عاملة ازاي، وطعمها تحفة بجد. وادي الصاج اللي انا سبته يستوي شوية، ده بقى قرمش وبقى مخروش كده شبه البسكوت. شايفين طبعا هي من تحت بيبقى لونها غامق شوية عشان طبعا معجونة بعسل اسود يعني، بس عايزة اقولكوا طعمها تحفة قوي. بعد بقى ما تخلصي هتصبي بقى كوباية الشاي بتاعك، هتعملي كوباية شاي بحليب الكابتشينو بتاعتك، اي حاجة انت بتحبيها، واشربي معاها كوباية الشاي وبألف هنا. جربوا الطريقة دي، سهلة جدا، مش مكلفة ومش هتاخد وقت، وهتعتمدوها في وصفات بسكوت العيد والكحك يعني. وبرضه يعني هتعملوها في الايام العادية. واتمنى الفيديو يكون اعجبكم، وما تنسونيش بقى في اللايك والشير والكومنت الحلو. ولو اول مرة تشوفي فيديوهاتي اشتركي في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في رعاية الله.